الحوايج اللي كيخسروا في الامتحان غادي نوريهم لك دابا. ديري premier من يكون في العقبه، premier. ديري premier ونطلق l'embrayage مرة واحده، تسكت اللوطو. هنا من سكوت عندي الحق، ماشي مشكل، غادي يقول لي l'examinateur عاود قلع. هنا في كيوقعوا الناس الغلط، ديري قلعي اللوطو، كينساو بانه ال vitesse premier وكنقلع اللوطو. قلعي اللوطو، تشوفي كي غادي يصير. ردي الساروت لعندك ولي دوري، زيد. شتيها؟ غتبقى دير بحال هكذا. شنو اللي يخلي ما نخليهاش دير هكذا؟ وطيع l'embrayage وديري point mort. قلعي دابا اللوطو ديالك، صافي، ونولي نخدم عادي. هذه حاجه. الحاجة الثانية اللي عاوتاني اللي تخلي اللوطو تسكت، ديري premier، نطلق شوية l'embrayage. اللي غادي تخليني اللوطو زعما باش نخسر، خليها هكذا، نزلي شوية frein à main، نزلي غير واحد شويه، صافي، خليها هكا. هي انت راه الطوموبيل تمشى، ولكن راه شاعله لك البوله ديال ال frein à main بانه مازال مشعول، كتبقى تصوني الطوموبيل، وهنايا كيخسرك l'examen، كيقول لك راك ما نزلتش frein à main كامل. واه، نوقف، point mort، ولي طلعي frein à main. دابا عاودي العقبة بالطريقة الصحيحه، يعني غادي ندير نحيد رجلي على ال frein ونرجع شويه، خليها تنزل هكذا. يلا دابا خدمي عادي. ندير premier هو الاول ونطلق شوية l'embrayage، الطوموبيل تفيبري. زيد زيد زيد، صافي، خلي رجلك كيما راها ونزل frein à main كامل حتى طفى البول. ها هي الطوموبيل تمشى normal. نديرو ال signal وندورو على اليمين، ال signal الفوق. يلا دوري البوله، طلق شوية l'embrayage ودوريها البوله كاملة باش ما تخرجكش اللوطو. هكذا نسرح البوله ونكسير، صافي، هكا تمشى.